ديليس. ان شاء الله تكونوا كامل في صحه جيده. ازول في اللون اي سما غيف مثلا عند مثلا aujourd'hui comme promis وعدتكم ندير لكم وصفه رمضانيه بالقطايف ودرت لكم ديجا عليها اون فيديو. دونك الوصفه هذه خيرت لكم ندير لكم بها لو ني دوازو اللي هو عش البلبل، وعندكم دانيك لي سيغار وعندكم لي بول. دونك واش لقنا باش نديرو هاد لي 3 سورت دو غاتو. اذا اليكم المقادير التاليه، تبعوني. الوغ واش يلزمنا القطايف اولا هاوليك، تحبوا ديروهم في الدار لاغوزات اللي عطيت لكم ولا تحبوا تشروهم، يعني هذا يرجع لكم نتوما الاختيار. عندكم هنايا لو غرا سوا لو بور سوا السمن سوا لا مارغارين، مي دو بريفيرونس ديروا السمن سي ميو. وعندكم بيان سور لا فارس، سي لا ميم فارس اللي درتها لكم في بقلاوه تركيه. عندها 3 كيلو تاع دوز، عندها كيلة موان دو دوا تاع سكر، شويه ان بوبري 50 غرام تاع لو بور ولا لو مارغارين، وتانيك طميوها بالمزهر. يعني اللوز هذا تقدروا تعوضوه بالكاوكاو، تقدروا تعوضوه بنواه كوكو، يعني واش عندكم نتوما في الدار ديروه. وهنايا خيرت لكم دي بتي مول هكذا بور لو ني دوازو فوالا. ولي بول بيان سور ما عندهمش لي بول ولي سيغار نديروهم كامل بيدينا. اذا نروحو نبداو نديرو هاد لو فاصوناج تاع القطايف. دوكا نروحو نبداو نديرو لو ني دوازو. دونك نحكمو دابور ان مول، on va le beurrer هكذا باش يديمو لينا فاسيلمون. فوالا دونك نحكمو شويه تاع قطايف ماشي بزاف باسكو لو مول صغير سينو ما يدخل، مي سينو هذيك لا رونديل تاعنا ما تدخلش لداخل. نديرو غير شويه ماشي بزاف هكذا. فوالا غير شويه. دونك ندهنوها شويه بلو غرا هكذا من الفوق. نديرلها شويه لوز ماشي بزاف تاني، غير كميه هكذا. جيسبر كو راكم تشوفوا سيداتي. فوالا هايليك. نجيب شويه قطايف واحد اخرين باش نغطيوها هايليك، جوست ان بو ماشي بزاف. هايليك نغطيها هكذا كامل. نزيدو ندهنوها شويه بالسمن ولا بالزبده ولا بلا مارغرين هكذا، ونحطوها لداخل هاد لو مول هكذايا. فوالا هكذيك هايليك. دونك نتوما الا شفتو لا فارس تاعكم ما يتبان شويه، زيدو لها شويه برك تاع كميه تاع القطايف باش تغطيو كامل هذيك لا فارس. بيان سور نزيدو لها لو غرا، توجور لو غرا الا قديروها باش تجينا كروستيونط اي بيان دوري. هايلي كيفاش تشوفوا سيداتي. نزيدو نديرو وحده، ناخدو تاني شويه تاع قطايف نديرو لا ميم شوز هايليك. فوالا نزيد لها لو غرا peu de farce. تقدروا ديروه باغ اكزومبل حربوش هاوليك تحطوه هكذا، ونغطيوها تاني بشويه تاع الفارس بليتو قطايف. فوالا et toujours il faut mettre du gras dessus.
نديروها في المول ديالو. هايليك نكمل هادو زوج اخواتي ونعاود نرجع. الوغ دوكا واش نديرو لي بول. دونك لي بول كيفاش نديرو، نحكمو شويه تاع قطايف هكذا، فوالا نديروهم هكذا بالطول، نزيدو شويه هكذا. دونك نتوما تحبوا تكبروهم تحبوا تصغروهم، مي الكميه تاع القطايف تحطوهم مختلفه، لا تحبوا تكبروهم حطوا بزاف قطايف، لا تحبوا تصغروهم ديروا غير شويه. دونك فوالا دوك ندير هكذايا اكزومبل، نفرش شويه تاع قطايف هكذا كما راكم تشوفوا. هايليك دونك نديركم هكا لاكا باش تشوفوا بيان. فوالا دونك تفرشوا هكذا شويه، بيان سور ندهنوا توجور هاد القطايف لو غرا هكذا من الفوق. نحطو ان بول تاع لا فارس. نتوما لا فارس تحبوا ديروا اللوز تاعكم بالقشور ولا بلا قشور، هذا يعني اختيار يرجع لكم نتوما. هايليك امتيت بول تاع لا فارس نحطها هكذا لداخل ونحكم القطايف ونروليها هكذا عليها، فوالا هكذا. هايليك تكون كومين بول، ونحطوها بيان سور في لو بلاطو. لو بلاطو نديرولو شويه تاع لو غرا هاوليك، وتصفوا لي بول ديالكم. هادي حدا هادي دوك نوريلكم. انا درت انايا عندي خيرت ان بتي مول باسكو ما رايحاش ندير كميه كبيره، ندير كميه صغيره. فوالا نزيد لكم وحده ونوري لكم. دونك نحكموا القطايف ديالنا نفرشوهم هكذا، فوالا تحلوهم كامل هكذا. هايليك نزيد شويه، يعني لافاس ديالكم ما يلاقش تبان، يلاق تتخبى كامل في القطايف هكذا. نزيد شويه تاع لو غرا، ندهن كامل لا سيرفاس هادية لو غرا، نحكم من بول تاع لافارس. هايليك ونحطها هنا ونبدا نرولي دون فاصون كو القطايف لافارس تاعنا ما تبانش. فوالا وتسدميها كامل هكذا كومين بول ونحطها قدام اختها، يعني لا يجو فريمون متلاصقين. فوالا نزيد لكم وحده. هايليك نحطوها هنا. نديرلكم واحده اخرى باش نوريكم كيفاش يجوكم في المول، باش ما يتحلولكمش الا تكونوا الا تستفوهم. يعني هادي حتى هادي
هناك طبيوها كامل هكذا، تستفوها كامل هكذا هناك تجيكم كومين بول وتحطوها هكذا. خواتي كيفاش تجيكم هكذا، راك تلصقوا هادي حدا هادي. كنوريكم كيفاش نديرو لي سيكار. لي سيكار كيما درنا لي بول اكزاكتومون. دونك نديرو اون باند هكذا، نفرشو الطايف ديالنا هكذايا، فوالا. نزيد نفرش هكذا، يعني لاق تكون عامرة، ما يلاقش يكون لو فيد. ولا كاين زيادة تاع قطايف تقدروا تنقصوهم، فوالا. تعرضوها شويه هاد لاباند، نحكمو لاباس ديالنا هكذا. ندير حربوش هنا، دونك نحطو هنا هايليك، يجوغول هكذا طايف جوغول. ميم طون نجيب لي زيكستريميتي هكذا، ندخلهم هنا داخل جولي، ندخلهم هنايا لداخل ونرولي تاني، فوالا. الا شفتو بزاف تاع القطايف نقطعوهم، فوالا. نقطعوهم هكذا هايليك. ناخدو برك لاطاي اللي حبيناها حنايا، الى غروسور تاع السيجار اللي حبيناه، فوالا. يجيكم هكذا، ونحطوه بيان سور في لو مول. نحطو هذا حدا هذا كيما درنا لي بول اكزاكتومون. نعاود لكم واحده اخرى، فوالا. نديرو شويه عريض، ما قلت لكم يلاقش يكون فارغ، يكون عامر باش لافاس ديالنا ما تبانش في لو سيجار. ندير ان بتي بودا، فوالا هكذا. اي باردون مدرناش لو غرا، فو توجور ديرو لو غرا، فوالا. دونك تروليو هكذا، انا راكم تشوفوا. نحي هاد الزياده هادية، نحيها وبتنحيها بالموس بالمقص، المهم تنحيوها، فوالا. طيروها كامل هكذا بيديكم، تجي كامل مزيره، فوالا. ونحطها حدا وحدها هكذا. جو في رajouter une autre، نعملكم une autre، فوالا. تحلو كامل هكذا القطايف ديالكم. تعودو نتوما تتحكموا في هاد القطايف، تشوفوا نتوما كيفاش يتحطوا، كيفاش تقدوهم. نديرو دايما لو غرا بيان سور. نزيد ان بتي بودان دو فارس، هايليك. جو رول بيان ونزير، تروليو او ميم طون تزيرو، فوالا. نحي هاد الزياده اللي عندنا، اي فوالا. تروليو كامل وتزيرو كامل ميم في لي كوتي، وتستوها مع
وقتها. اذا اخواتي هاوليك كما راكم تشوفوا دونك كملنا لو بيرسوناج تاع لي سيكار تاع لي بول وتاع لو ني دوازو هايليك. دونك نديروهم في لو فور كما قلت لكم. لو فور نديروها 180 سلسيوس والفahrenheit سي 350 دوغري فahrenheit. دونك طيابهم يكون ما بين 30 35 دقيقه. دونك هنايا ندير لهم لو غرا دابور قبل ما نديرهم في لو فور. نديرو كامل لو غرا سور لا سيرفاس تاع هاد القطايف باش يجونا فريمون كروستيونط اي بيان دوري. فوالا دونك نديروهم في لو فور يطيبوا لنا. خواتي هاوليك القطايف تاعنا كيما راكم تشوفوا هاو طابو جاونا دوري شويه. فوالا دونك هنايا عندي شويه تاع الشربات كيما اللي درتو في القلب اللوز. دونك عندكم الوصفه تاعها. درت له برك شويه تاع الشب ولا ديروا شويه تاع السيترون كيما تحبوا. دونك هنايا ندير شويه شربات فوق القطايف هاوليك شربوهم كامل لا يكونوا سخونين بيان سور. فوالا نخلوهم يشربوا. نزيدو هنا تاني نديرو. فوالا نديرو كامل. نخلوهم يشربوا هذا السيرو هذا ونعاود نرجع لكم ونقدموه في صحن التقديم. اذا اخواتي هاوليك القطايف تاعنا دونك كيما راكم تشوفوا عسلتهم يعني درت لهم الشربات خليتهم حتى كيشربوا. من بعد نحيتهم درتهم في لي كيسات درت لهم شويه تاع سيله ثقيله من الفوق هكذا جوست بور دوني دو لا بريونس. وزدت لهم شويه تاع لو بيستاش كونكاسي كيما راكم تشوفوا هايليك. دونك يعني حاجه سهله مليحه لشهر تاع رمضان ومليح يعني يتكلوا مع لاتاي بيان سور. دونك جيسبر الوصفه تاع اليوم عجبتكم. اذا نجربوها يعني ما تاخذش وقت وكيفيه يعني ما فيهاش بزاف مكونات. اذا ان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر ومع وصفه اخرى رمضانيه. وراه ان شاء الله قريب يجينا العيد نديروا الحلويات العيد ان شاء الله. اذا هذه هي نقول لكم صحه فطوركم وصحه سحوركم وصحه رمضانكم. الى الملتقى الى اللقاء.